سلام سلام كوراتن فتواتن نشانالي بيتسب هميني أخم لي ديك عبيت واي تحنا لهم أنا سلامية إكزابير مسكن نسخات مدوما سلام كتخون لي إن تمنهم لما عن تحيزلهم المزاقو كم تتريور لهم عفكتو ماكيحا ميسر وعكاري حيسقنا نعسكار حتى يزبلغناني يودون بي ايه يكرتان نورهم كم يتشم أوز عدو زي للخن تفولتو يخن موستو رمضان لمغانو كاولي أوز خلط معالت زي عيد سليل نبرة بتعمي سرچينا حميلة أيام مدرا وجيحة حميلنا أين دقيسنا حليفنا يو بقى ندعي كرتت مساعة لا خدنا نخد مالتي زرو جين زرو مودان زي نايم تجرى شاي جبرنا حواتي بتلي هما يلسل كنت حر أهلي خن سدت زارو مودان زيا نايم تجرى شاي جبرنا ملينا أيخوني ملينا أيخوني ويدو محيزنا أيخوني كوي نجين سدت أو أنيرها أيام منو ترجم يولينا مجمرة نجر إحنا ندوليو هاجرنا سلام يجبرنا هاجرنا تسرحنا دنا تسل جبر سلام ندحر هاليو آخلنا أيول موالد ليه ندحر سلام ليه لجين كم تتريو والهم سبلان تأرنا وصوبينا يقارني عدنا سلام يوردنا نولكو زرو لازو فيديوز كم تجرش اسمعوه كندي مخانا حبريت عليه متجرش اسمعك أيوزني كرمالتينا أو كتما كحاوينو تقاقرمت زي كله لحازة دعنا أرجعوا لحازة بتخسيان مالتو بتعمي قنجو بتاعيو قارمنت لين دحرت فولتوهم ليت فولتو ولا دحن تجريو لبدب بجيرة كارد أكمية بوتا حدا سبن تحرك جزء أخونو ويسلخها همزي عينة ودير إخا ويدو مصلحة بريتا خوني مستبع الجزا خير قاد اللي حيسخا بدن بجيرها حاتيتها وتبوتا تايم خانو كارتالو دي يوليدو من يلي حتت بعلنا جزايو سلازي تأيك بالدليل أنا تلحى بريتنا تلبوتا بدن بجيرة كري أكمية وتنا مولد أنا جرجين أو زخين خدو ويلها سلبوتا كيتو ودادو حواتي معري بليس مالتو ولدي أرجوكت يوم عبيت يوم حواتي عملوا كردهم أي خيلي بزحت ناتو نعدلوا للسب أو زخين خاسي توادد خاسي دلالسي غير خاسي حدا سب غير خاسي كجزء أكلو كارتان تحرح اللي وهون جين وتبوتا حما يلا أحد تأكل ديو لحوارك كوز الخن ديك شوت من هناتو إحنا بوتا ولا سلو بيت ولا جت أريحون دحرت عليه تسمع معك هونو ويدمو كتشوت تغلي خليك تغير تغليها وين كنت بوتا لأخذني تقمك كندو يلمغال سلازين دحرها ما أخوينا سؤال قابل اللي هم زير اللي ودك ويدو ود حويدو خيدر اللي جزء اللي لهون أساتهم هم تناتنا هيوت أي حسوي أو عدل لسه معلتيو أفضل لنا حيروي نفسات لنا أفتعدل لسه بلا بتلي إكو بيلها أرشك تسدد كلها تقرشين هندي ورحيو تأيو أي فلتي هندي عمتيو وين جين أنتم مش عارف تصوب وصل لأتي بقى هندزي قشي همز ورح لقطة لي المسلمنا قرشخن بدن بجيرهن هذا حواتي معري بليس ولا عدخن خدخن تجزعهن بتشا قرشي كالب من قد سماع اللي ولو أم حرس حق ميو دحر قرشها اللي هونو خيري خنا ماريت خن لا تجز أتخيل أخن مالتيو تو بقى سريدنا لا بدل همزي منا من قلتات أيو واسأكني نعلو ما عندي حزيو المسأهو يا زرباب زيحة أبقار من تخونو ينجركم يه تقابل تخسيان دعمنا أرجو كله لحازم ميتر وعكاري بتعم كمت أن حالة فركاشينيو كارتا علويو ماي موراتي التماليو بقى عزلو خان خاوين خاسم خلا بعلخا تزر مالتو زبوتا بدقاميك مسأكمي هاميم خان مالتو بتعم دسلولينا نقول يوم ديام خاريط أمو لخان أيح نجار يتصارق لمبي همزي المتخارج بتعم يدسلون من دمو كي حالة لا كل تتصارق يا ديك تقمت ألا أو لك تكون وكل نجار بقى عرب عدا قالوا كاولي نايم مختل بقى نايم ما أخلص عند التسلل هنا لك قمت ألا سب تعمي الحرفنا أو كي حابة تلميذ خيو لمديو زرو ما يو أي صدق كاين تحرو تقميت حمالتهم كندي قالوا كم تتريو ولا هم زي يزو كي حمالتي ريو زي كاب جارمنت نشتن نعلي الخايز ركب تجارمنت لو ما عند حزية من المسأخ ميت أربعة كارجين بدن بجرا كاريوكم يك مسؤوني مالتيو أو بوتا بتعمي دس ليفلينا لميت أربعة كاري اسكاب حدا نتحم مشتي ولا ري وما اسكاب حدا نتشم من تينا تشتني رقد مخزب عليون عم تينير أفعل علي ما توجه تمشي أفعلالي مالتو أبعدنا زلوا بقى بتعبني قرشته ساينو بتعم كمت إن حرفنا أو جارمنت اسكاب حادنة في حمشتان عالكم التجوز عند حرة حالكم هنهم حواتي بيتساوكم ليوكم مجمرة نجر وترسلك حد قولكم يه دولكم بدن بجيركم حتوتو رأيوه أو زي سي اسكاب حادنة زي رأيوه تجارمنت رأيوه بعي معري خريطوني أو زي حدنة حمشت رأيوه تخطوا مالتو بتعمي يدس لنا بوتو
كاولة عداق اللو أيو كاولة متصابرقي المقالة قاربة إلى كلها بقى أو كي حاسي أما أخل سلالو كونتي بتعمي يا حريفتي بتعم مالتي سريح خلت بالحلا عديانا ريو زي حد نتحمشتنيو الموالدة لينا عندي حتى بوتال شوت النهاية بدن بغيرهم وزسلك كل جزيك حد قلهم يولكم له عفتوا ندحر صحف بوزي حونا حتى ملكت نقابلهم أو يقطر سلك زلو مالتي ندحر صحف بزي حني مهناتو اندزي نابلخا عرست تصحفيها ندحر صحف بزي حكام مالت حتى قصر سلك ما لتحطي يلبل إن تانا يحطوا ملكت نقابلهم قصر سلك باي حد قال أي مالتي حد حواتي قصر سلك اللي متى حد قلت لك انت كل جزء حد أنا بوتالي شو إن هالليل متى قصر سلك لي حد أنا يو تدليهم لبع على الجزالة ترخو تقولهم مجمع أنا قرقوا يو رسلوا لا بدلال دوغ الخنديو وناتو دلال لرأيكم إن عند حتى جزء حواريتها بتلي غشل لكم عزح الساعات بوتها مجزاء بتعمي يحرف حواتي بتعم مالتيو عدنا هم لفلت غش بر تسعين ينيو بتعم مالتيو كم تتري ولكم سبنا عبانكي زين خلت الشح كوز بتعم كمت أن الحلفة سو دبكتي عتيني دبكت مالتيو قبل علو صوم معلو قبل علو سامع قبل علي بزحنا قد صحي أو زوان كندي كرتات النابل مالتيو لزين خلت الشح كوز زاد شحي حمشتي لكيلو بربرية تحمشتي مئتلا مسافرية عرب بليس بسرعة عدنا لا بياخد المريم تعمي أخذ حزن ونت مالتي نوس صريح لي والعلو نوس لي من لسلو عسدت لنا قص تسبع قريتنا همي بقى تايو ما عد خير خاصة تايك سرح تايو نزع عمت عميد خاصة تايخ تجبر جلسات نبها لبنا حديرنا مالتينا بتعمي لحزن سو كاب عبعدي لدي سبع ينطر له بتلي بقى مقاساقس ويدو ما اقول سرح سب تخوينه بقى لدي سبع يلقوا عز لسب عدنا سلام لي عدنا سلام لي ولا سرحنا نولع حواتنا حوات دقماتنا يسدت موص يوم سدت عم حلفي يله كفينهم يومنا تعمي لحزن زروجين إجابير أملاك لكل عالم لكل ود سب لكل سبنا سلام يوردلنا سبق عمي واللي حواتي إجابير أملاك يلفتح بي بصرو همزية نولنا بي منم سوسي منم يقع زي ولو إنولي حشت إنولي لفتا أنتو نمبر منم ترقمي واللي سب مالتو إجابير أملاك نجد سلام يوردلنا نايزا بعد ما يقطع أخلنا شغلة تزيا عفتا السعود همزية لما استياتي تقارب لما كيفي تقارب للمساج في موبايل جنن ناولو علنا كافتنا تفرح سينا زن حرف جديد نمارة من أجاجي ينبيلنا يعني أجاجي تيات مس أحمزي وني صورت فلت حواتي وي مارة من الناس عدون خلايا عدنايا هنا بزح نجر بروسس نواقع لنا يا مستسلام سلالي بزح نجر يا أبجنقات يوسفيرون يسوينا تأيك بالدليل على نت 4 سكو على نت 5 عامل لكم أساس نحرق عليهم عفتو بانكي ناموت ناترم سسأي لحدر لغرشي حاد سبكو صقاسي نجيركم يا مالتيوم قرشي يلي حمزي دو ويانا وسيلم وحمزي قرشي يلي ناتو هالي لحدر لمالتيوم منو قرشي تبهالي يلي كتتحلال فتخوين قاقين ندحر بوتاقا قزي خوين غاتن للواخا بوتاقا تتحلال في خمالتيو قرشي موصاقين يلي قرشي سلال تسعن حواتي متحلافقين علو ايو هذه موت الموتقين تايب هاليتيا قرشنا موت سلال حدر لبانكي بوتاقا يحش ولمتاي غلط ميت شعلك شيطو لحر قزي سلام تخوينكو بميت شحلكو قلنا خيلي بوتا لافتنا قانمنا ندحر مليسنا مالتيو نتحق ايام عكتما مقاله خوينسي عينا اللي بزبها البوتا ونجو بوتاسي بسلسة ميت شح ب400 شح يلقزاني رفت بوتاسو كاولا خودو لاو دياسبورا مالتيو دياسبورا خندي نيرو خلته 250 شح 250 شح 300 هم بوتو خزخه بتعمق حويروس مليونات يبقى زي يركب خوينو مالتي اب دياسبورا مليونات يبقى زي يركب خوينو تايك بالدليل ندحر سلام غيرنا እግዚአብሔር አምላክ ላፍቱ ናይ ቃዶ ሙለክ ብልሰክ ኾን ግዜ ይዙስኑ ለኩል ነገር ማለት ነው ስለዚህ ለገዛና ምናምን ሐምዚላት በተለይ አፍስደ ሰለህን ብዙሕ ነገር ሓፋታ የተጨና አባኒ ረኻባ ያኻል ተሐደር ምንም ያዘውጥ ለውጥ ለብልኻ እንዲያም ጭንቀት እንድሕር ሕዲርካ ተሐምም ርስኻ ተባላሽ ብዙሕ ነገር በቃ በተለይ ኣብ ጭንቀት መድሓኒት ይውልና ፕሊስ ኣይተጨናነቁ ኣሕዋተይ ማዕረይ ኣይተጨናነቃ ናይ ልማዓት ቪድዮ ኣትመስል ነይራ ብኻሊእ ቪድዮ ስካ ካልመጽ ስሰናዩ ደቂ ዓበይቲ ዋዬ ኣብ ልደለኹም ወቅት እዝን ትኸሉኹም ኣብዚኣ ክፍለየኩም እዮ ባይ ባይ